السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة معانا نيسان 2018 غير 2017 غير 2015، كل واحدة بفريم، كل سنة بفريم شكل في العربية نيسان الصني. خلي بالكم من الموضوع دوت. ماشي. معانا شاشة نيسان صني، معانا شاشة والفريم. الفريم 10 بوصة، بس احنا هنركب 9 بوصة لغاية ما هيجي اطار يقفل مكان البوصة الزيادة. بس طبعا الشاشة اللي هركبها 9 بوصة دي الدبل بيز اللي هي دي بي 5010. الشاشة اللي انتوا عارفين اللي هي رامتها 4 جيجا، دي اعلى شاشة، فعشان كده هنركبها. مش مشكلة اللي هي البوصة الزيادة، بس اهم حاجة الشاشة تبقى شغالة صح. هو صاحب العربية عايز كده. تمام. دي الشاشة اهي. نشوف محتويات العلبة. جاي معاها وصلات، واصلة فيديو ان وفيديو اوت وتي في، وهي الشاشة فيها اتش دي خلفي. الشاشة دي اعلى شاشة في ال9 بوصة بصراحة. سرعة وقوة واداء غير عادي. شاشة دبل بيز دي بي 5010، مايك وفيديو اوت وفيديو ان. ودي الكاميرا اللي هتركب دبل بيز اللي هي 360 درجة. الكاميرا دي حلوة، 1080 بكسل. تمام. دي الوصلات بتاعت الكاميرا دي هتركب لاتش اهي. خليكوا عارفين شكلها اهي. الكاميرا دي كاميرا محترمة. تمام. نبص على الكاسيت اللي في العربية. شايفين الكاسيت ده؟ الكاسيت بتاعها الاصلي. طبعا العربية لسه جديدة. وده الفريم اللي هيركب، ده فريم 10 بوصة هنركب فيه الشاشة 9 بوصة لغاية ما يجي هنجيب الفريم يركب كده اطار يركب يملى مكان البوصة الزيادة. وده الفريم خلعناه اهو بتاع الشاشة الكاسيت القديم. دي الشاشة اللي هتركب اهي. شايفين منظر الشاشة اهو. بصوا في فضاء في حوالين دايرة اهو. ده هيجي فريم يركب يقفل المكان ده، ومش هتفرق بوصة زيادة. بس اهم حاجة ان هو عايز يركب الشاشة العالية، فالشاشة العالية 9 بوصة، فاحنا هنركب اطار ويبقى خد الشاشة الصح، لان دي رامتها 4 جيجا ومساحة 64. مفيش اعلى منها في السوق. رامات 4 جيجا ومساحة 64، دبل بيز دي بي 5010. دي بي اللي هي الدبل بيز، يعني كلمة اختصار الكلمة. تمام. احنا شغلنا الملط اهو. ليه ظبط من جوه برضو. تعلي توطي، ولو علق معاك ترجع وتظبطه تاني، تراستر وترجع تظبط الملط تاني لغاية ما تلاقيه بقى سريع معاك. مع الدوسة في طارة الدركسيون يبقى سريع معاك. تمام. دي الكاميرا هركبها في المسطرة الخلفية بتاعت النور النمرة الخلفية. حشناها هي المسطرة دي. هركب فيها الكاميرا في الحتة في النص كده، في الحتة السوداء دي اهي. ركبت اهي. شايفين شكلها؟
كنا ممكن نركب برضك كاميرا حفر، لا هو عايز كاميرا حلوة فركبنا له دي، عشان دي جودة الصورة بتاعتها عالية، زائد انها 360 زاوية عريضة، زي حكاية التليفونات كده المحمولة، يقول لك دي زاوية عريضة. تمام. الشاشات والكاميرات بقوا زي الموبايلات بالظبط في كل حاجة، كل ما تعلي في السعر كل ما تاخد حاجة صح وأداء وقوة وسرعة. الكاسيتات زي الموبايلات بالظبط. تمام. احنا كده رمينا الكابل كده، احنا شايفين كمية الكابلات الدبل بيز معاها شوية كابلات غير عادية، اي حاجة في اي حاجة، ان في اوت في اللي يخطر على بالك موجود في الشاشة دي في الكابلات بتاعتها. تمام كده. احنا هنجرب الكاميرا، الكابل مظبوط كده اهو. دي الكاميرا 360 الدبل بيز زاوية عريضة، وادي الكاميرا زي ما ركبت كده. ده منظر الكاميرا. نحاول نجيبها، الازاز طبعا فمش جايب معايا. نرجع كده نخش جوه العربية. شايفين منظر الشاشة بقى من بره شكلها ايه مع الكاميرا. شايفين الكابلات دي وصلات غير عادية، يعني اي اكس وتي في وارساهات مختلفة. هنبتدي بقى كده نعمل اللوجو، بدل ما تظهر كلمة دبل بيز هنعمل اللوجو بتاع العربية. بنخش على السيتنج ونختار نيسان، علامة النيسان اهي تحت. ايوه احنا طلعنا على طول كده، ما سيفتش. لازم تدوس تحت الاول. احنا كده لسه في حاجة احنا نسيناها، فلسه ما سيفتش، فهتطلع الكلمة هي الدبل بيز اهي. شايفين؟ عشان احنا مدوسناش تحت. هنرجع نخش تاني. لازم تخلي بالكوا بقى، خلي بالكوا معايا. بصوا اهي جات العلامة. لازم تختار الاول العلامة وبعد كده تعمل سيف في الضغط. كده احنا هنوصل الموبايل. بننزل برنامج ايزي كاست او ايزي كونكت. هنا بقى بيشتغل الميرور لينك زي ما انتم شايفين كده. الموبايل في ايد، مفيش اي كابلات واصله بيه، وسرعه تمام. اللي رماته 2 جيجا ممكن يقعد شويه يطول يقطع. اللي رماته 1 جيجا ما بيشتغلش غير بكابل. كده احنا وصلنا الموبايل زي ما انتم شايفين، كأني حاطط فلاشة بالظبط. شغل فيديو براحتك، تحط شاشة الموبايل على الكاسيت براحتك اللي انت عايزه. قبل حاجة بتديله انت هوت سبوت، تفتح الواي فاي بتاع الكاسيت وتختار الشبكة بتاعة الموبايل. بعد كده تخش على ايزي كونكت وتتصل، تفتح من الموبايل وتفتح في الشاشة البرنامج هنا يتفتح والبرنامج هنا يتفتح، يشتغل معاك ايزي كونكت. وده شكل الفريم مع الكاسيت مع الكاميرا الخلفية. وده زي ما انتم شايفين كده الموبايل في ايدي والشاشة شغالة زي ما انتم شايفين. بس طبعا الفلاشة بتبقى اقوى، لان برضك ما تنسوش ان ده هوائي. نبتدي بقى نخش على جوجل بلاي. زي ما قلت لكم اول حاجة نحدث اليوتيوب. نخش على جوجل بلاي نبتدي نحدث اليوتيوب. طبعا عشان الكاسيت بيبقى جديد فممكن ياخد من ربع ساعة لتلت ساعة بعد ما نبتدي
الجهاز السيستم مع جوجل يبتدي ينزلك التحديث. حد يسألني طب ليه، طيب اشمعنى اليوتيوب هو اللي يتحدث؟ لان اليوتيوب تبع جوجل، فلو هو مش شايف الكاسيت مش هيحدث اليوتيوب، تمام. لكن اي برنامج ممكن ينزل عادي من جوجل بلاي. دي انا حبيت اعرفكم بس ليه اليوتيوب بيتحدث. كده بقى هيبتدي ينزل التحديث بتاع اليوتيوب اهو. هتصبر عليه من ربع ساعة لتلت ساعة لغاية ما يبتدي ينزل التحديث. وبالنسبة للكاميرا الدبل بيز 360 تلف الطارة يمين، الكاميرا تديك إيحاء إنها بتلف معاك يمين أو شمال، تلف معاك شمال. هتشوفوها في نهاية الفيديو. وده كان الدبل بيز DB 5010 في نيسان صاني 2018.